بدر اعمالك يا بدر. دوس سيارة دفع رباعي مستحيل تطلع. مرحبا، كيفكم؟ احنا اليوم ولاية الرستاق بمحافظة جنوب الباطنة. حبينا نزور اليوم جبل شمس. احنا ما راح نطلع على الجبل فوق على الاخر، بس راح نزور القرى اللي محيطة بالجبل اللي هي جاي على سفوح الجبل. سموه جبل شمس لانه الشمس بتشرق وبتغرب على قمته طول اليوم، وهو يعني يعتبر من اعلى الجبال الموجودة بالشرق الاوسط. ارتفاع اعلى قمة فيه 3009 متر. هاي المنطقة اسمها وادي السحتن، فيها عدة قرى، وهاي السلسلة كاملة هي أصلا جبل شمس. وحابين اليوم نشوف القرى الموجودة في هاي الجبل، نحاول نعرف يعني كيف طبيعة حياتهم، شو بيزرعوا، كيف شكل بيوتهم، لأنه أغلب الناس اللي ساكنة هون هي ناس عاشت وجدودها كانوا عايشين هون. فالمناطق اللي شفناها واللي راح نروح عليها هي مناطق كثير قديمة يعني تعتبر. في البداية بوجه شكر لبدر ومحمد اللي كانوا معنا طول الرحلة، ولولاهم كان ما عملنا هالفيديو. طبعا بدون بدر ما كان لساتنا بمسقط مبدئيا. طلعنا بسيارتهم وتوجهنا على قرية الهويب. طريق يعني جدا فيش كلمة جدا، الطريق صعب كثير صراحة، لازم سيارة دفع رباعي. انتوا شايفين الشوفير مسرع شوي، بس هو لأنه من سكان المنطقة فحافظ الطريق كاملة. كل قديش تقريبا بدر تيجي على المنطقة هون؟ باستمرار يمكن في أسبوعين مرة أو مرتين. طريق الهويب كثير صعبة، وهذا لحاله دليل على قصة الحب الموجودة بين سكان هالقرية والجبل. واللي بيميز الهويب هي عين المي اللي موجودة فيها، اسمها عين المضيق. هلا خليكم معنا تنشوفها سوا. واحنا حاليا بقرية من احدى القرى اللي بسفح جبل شمس اسمها الهويب. هاي المي من وين؟ من العين. من عين؟ وين العين؟ طبعا. اشوف العين. طبعا اكيد مش هاي عين المي، هاي تمديدات من العين للأفلاج عشان توصل المي لكل المزارع بالقرية. أفلاج المي هاي هي بمثابة شرايين القرية اللي بتخليها خضرة طول السنة. كان الكهف هذا محفور ولا انتم حفرتوه؟ هم اللي حفروه، ما كان هيك. ما نقدرش نفوت صح؟ لين خلي عند داخل. هذا منبع المي اللي موجود في آخر الكهف اللي هي عين المضيق. مشينا تقريبا 50 متر تحت الجبل عشان نوصل لهون. وهيك خلصنا من الهويب وطالعين على قرية وجمة. هلا احنا رايحين على قرية الوجمة. احنا حاليا وصلنا لقرية الوجمة، هي ثاني قرية بعد قرية الوهيب، مش الوهيب. هلا احنا وصلنا على قرية وجمة، هي ثاني قرية بعد قرية الهويب. طبعا هون اهم اشي الواحد اللي بده يجي على القرية هاي يعمل اي اشي تصوير، ضروري جدا يستأذن من سكان القرية هون، لانهم يعني طبيعة الحال هون العمانيين بشكل عام محافظين، بس في القرى كمان محافظين بزيادة. وجم ولا وجمة؟ وجم. قديش يعني تاريخها تقريبا هاي القرية؟ تاريخها قديم صراحة، من سنوات كثيرة يعني. الأجداد يحكون إنه من سنين، يعني ما حد يتذكرها من أجدادنا متى استوت. وبدنا نشوفها ونشوف العيون المي اللي فيها، لأنه في أغلب العيون هون نشفت، ضايل بس عين واحدة ويا دوب بتطلع شوية مي. هذا هو المجرى المي الوحيد اللي ضل بالقرية بعد ما نشفت كل العيون. شايفين يا دوب يعني، بس إنه يعني الحمد لله إنه لسه ضايل مي. المي هون شحيحة تماما، مش زي القرى الثانية.
والشجر يعني اغلبه مات وبطل فيه زراعه. موضوع الزراعه انتهى عندهم من تقريبا 20 سنه. قطعت المياه عن البلاد يمكن قرابة 20 سنة ماشي. كان الماء يجي من هنا من العين وعاد من استوى المحل انقطع، عاد خلاص ماشي مزارع ماتت. قبل كان يزرعوا هون اكيد يعني. قبل يزرع النخيل، الليمون، العنب، الصفرجل، بالينج. بالينج اللي هو زي البرتقال. ايوه حمضيات. حمضيات. ايوه. يا خساره هدول كيف هدول افلاج الميه طلع كيف ناشفين. في العين اللي جوا الرئيسيه نشفت من فتره، فكتير اثرت على المنطقه هون، بطل في مزروعات زي قبل. كل الشجر اللي ضايل هون اللي بتشوفوه هو شجر بعلي على ميه المطر، وبس تمطر الدنيا وهيك ما بيلحقوا يخزنوا، ما في ابار مؤسسينها في البلده هون عشان يخزنوا ميه المطر. خلينا نشوفها مع بعض. هاي إشارة دولية للهايكرز إنه من هون الطريق بتبلش. أكيد يعني بعرفها. من بين كل عيون المية اللي ضلت بس هاي العين الصغيرة. هذا اللي ضل كامل من كل المية اللي في قرية الوجمة. هي جرب المية هاي. عاملين فلج صغير هون هيك عشان اللي ضل من المزروعات أصلا تيجي عليه المية. هو مدين له ماسورة هيك لتحت لعند المزارع. هي هذا البير معمول يدوي. وقبل ما نروح على قرية الغور بدي أتشكر يونس اللي شرح لنا تفاصيل تاريخية عن قرية وجمة ومعاناتها مع نقص المي بعد ما العين نشفت. وهلا وصلنا لقرية الغور. هاي القرية زي ما انتم شايفين هيك اسم مع مسمى الغور، يعني هي الشيء المنخفض. القرية هاي كلها خضار ما شاء الله، فيها عيون بتيجي من القرية الثانية اللي راح نروح كمان شوي اسمها الفراعة. عين المي نفسها بتضلها جاي بتمر على الغور كمان. طب والنخل هذا بيطلع تمام. شوف طلع تمام. بيطلع نفس النوع ولا؟ لا ما نفس الشيء خلاص. شيء نغال، شيء خنيزي، شيء فرد، شيء حصان. واحسن شيء انا بعرف الفرد. النغال. والنغال معنى النغال. والنغال هي اول وحده بتطلع. اول وحده. اول وحده بتبلش الموسم. بصراحه انا ما بعرف فيهم، بس يعني اي حدا بساله من سكان القرى بيعرف كيف يميز بيناتهم. كيف تميز بيناتهم؟ انا بشوفه انه نخل خلص انتهى الموضوع. الشوك اللي هو السقف. انت شايفهم اصغر شيء. مظبوط صح. يعني السقف نفسها. طيب والنغال؟ النغل هذا النخل انا بحكي لك شو نوعه. فرد صح؟ لانه قصير. هاي بلشنا نعرف النخل. يلا الحمد لله. يعني اخر اشي بنتوقع انه بعمان حاليا صراحة. حاسس حالي دولة استوائية. كمية الشجر. هذه كلها درج ولا فيها مستوية؟ بين الغور والفراعة في 160 درجة. الدرجة يعني 160 درجة بس اضربوهم بثلاث، لأنه الدرجة ما شاء الله يعني عن 3 درجات متعاون. هلا كمان أكثر معلم هون مشهور اللي هو الشلال. بس بالوقت المطر بيطلع شلال يعني. شوف الشلال. قبل ما نرجع على مسقط بحب أحكي لكم أن سكان هاي القرى والجبال برغم بساطة حياتهم إلا أنهم بيعلمونا المعنى الحقيقي لحب الوطن بغض النظر عن أي صعوبة ممكن يواجهوها. لهيك أنا متأكد أنه شو ما صار معهم راح يضلوا يحبوا هاي القرى الصعبة ويسكنوها. وبالآخر اللي شاف الفيديو ووصل لهون لا ينسى يشترك بالقناة ويعمل لايك، لأنه لساتنا بأول الطريق، وإن شاء الله راح نزور أكبر عدد ممكن من قرى سلطنة عمان ونحكي عنها. بشوفكم بفيديو جديد بمكان بعيد، استنونا.